بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندي المحاضرة الأخيرة من الجهاز التنفسي، راح ناخذ بها شغلتين اثنين بس. الكاف preparations اللي هنا الأدوية المستخدمة حتى أعالج القحة بأنواعها، والملاحظات اللي عليها. راح أخذ النيزل decongestant اللي هنا مضادات الاحتقان. زين، أول شي هاخذ الكاف preparations. أول شي أريد أعرف شنو هي الكاف preparations. هي مبدئيا مجموعة من الأدوية، يا أما تجيك in combination يعني وهي أدوية ثانية، زين، يا أما تجيك وحدها تستخدم لعلاج السعال اللي هو الكف القحة. تمام، بأنواعها. قحة ممكن تكون ناشفة، ممكن تكون بلغم، لها أسباب هواي. هاي الأدوية تكون over the counter، إذا أنا هنا ممكن أصرفها دون الاعتماد على راتشة الدكتور. زين، نبلش بملاحظة كلش مهمة تخص هاي المجموعة من الأدوية، إنه أي طفل يجيك للصيدلية عنده قحة عمره أقل من 6 سنوات، أنت هسه أجا طفل، زين، أو عرفت كيس عن طفل عمره 6 سنوات أو أقل من 6 سنين عنده قحة، أنت ما يصير تصرف له أي كف بريبريشن يكون أوفر ذا كاونتر يحتوي على المواد التالية. وين موجودة هاي المواد؟ موجودة بهذا البوكس مثل ما نشوف. يقول لي هنا children under 6 years should not be given over the counter cough and cold medicines containing the following ingredients. أي دواء زين يستخدم لعلاج القحة يكون over the counter يحتوي على المواد التالية، أنا ما يصير أصرفه زين لعلاج قحة طفل عمره أقل من 6 سنوات. شنو هاي المواد؟ عندي البروم فينرامين، عندي الكلورام فينرامين، عندي الدايفنهايدرامين، عندي الدوكسيلامين، والبروميثازين، والتراي بروليدين. هذني كلن انتي هيستامينز. زين، اذا انا ما انطي الطفل عمره 6 سنين او اقل زين دواء حتى اعالج القحة يحتوي على الانتي هيستامين. هاي اول نقطة. يا هنا الانتي هيستامينز البرومفينرامين، كلورفينرامين، دايفنهايدرامين، دوكسيلامين، بروميثازين، والتراي بروليدين. لأن منو الانتي هيستامينز. ثاني مجموعة أنا ما يصير استخدمها لعلاج القحة لطفل عمره 6 سنين أو أقل، هن الكاف سابريسنس أو الانتيتوسيف ايجنتس تستخدم للقحة الناشفة الدراي كاف، اللي هن 3 أدوية تحديدا: الديكستروميثورفان والفولكودين والكوداين. هذين 3 ما يصير استخدمهن زين، أو ما يصير استخدم أي دواء لعلاج القحة يحتوي على هذين المواد اللي هن الكاف سابريسنس، ديكستروميثورفان، فولكودين والكوداين. ما يحتوي على اكسبكتورنتس لازم اللي هن الجوافنسين، زين، او ممكن ميوكلايتيك ايجنت مثل شنو، مثل برومهكسين. زين، ولازم هذا المنتج مالتي ما يحتوي على الادويه التاليه اللي هي الفينولفرين، السيدوافيدرين، الافيدرين، الاوكسيميتازولين او الزايلوميتازولين. فينولفرين، سيدوافيدرين، افيدرين، اوكسيميتازولين او زايلوميتازولين، النيزل ديكونجستنت او مضادات الاحتقان. زين، هسه احنا افتهمنا اول ملاحظة انه طفل عمره 6 سنين او اقل يعاني من سعال، انا ما يصير استخدم له اي منتج دوائي حتى اذا كان اوفر ذا كاونتر يحتوي على هاي المواد. زين، شلون اعالج للقحة هذا الطفل؟ زين، يتم علاجه بالطرق الآتية. أول شيء ممكن أستخدم التبخير، والتبخير علاج كلش فعال حتى يهدئ من القحة. زين، ممكن يوسع له قصباته، ممكن يرطب المنطقة. شغلة ثانية ممكن استخدمها لترطيب المنطقة بشكل فعال كلش، اللي هو انه انصح العائلة بي انه يخلوه يشرب سوائل دافية بشكل مكثف. هاي الحالة هاي الطريقة تستخدم بصورة فعالة كلش حتى تخفف لي من القحة. الشيء الثالث هو ابعاد الطفل، زين، او علاج السبب مال القحة. زين، مثلا اذا الطفل عنده القحة تكون ناشفة، زين، وتزيد عنده بالليل، أنا أفتهم بصورة بسيطة إنه هذا الطفل متحسس من شغلة، زين، فأحاول أعرف هو من شنو متحسس، وإذا ما عرفت أنا أوجه لهم النصائح الكافية إنه أبعد الطفل. إذا كان تحسس أخاف ممكن يكون من الجو، أبعد عن الجو البارد، أوفر له جو مناسب. متحسس مثلا من نوع من أنواع الصوف، متحسس مثلا من أكلة معينة، إذا أنا شنو دا أبعد عن مصدر التحسس اللي يؤدي إلى الكف. زين، هاي شغلة رقم 1. شغلة رقم 2، إذا كانت القحة مالته مثلا بيها بلغم، زين، بيها ميوكس، وهذا البلغم هنا ممكن يكون دلالة على انفكشن إذا كان ويا بعد سيمتومز، زين، مثلا سخونة مثلا إلى آخره من العوامل. زين، أنا أستنتج إنه عنده عدوى، فأحاول إنه أعرف شنو نوع العدوى وأوصف له الأنتيبايوتيك المناسب طبعا بتحليل.
زين بتحليل. فأنا هنا عالجت شنو السبب اللي يؤدي إلى القحة، ووصفت له شغلتين ممكن تخفف من القحة لو الطفل عمره أقل من 6 سنين. زين إذا القحة مالته كلش قوية ممكن أنطي لوزنجز اللي هن مثل حبوب المص، زين اللي تحتوي على مواد مثل المنثول، مثل الهاني، مثل الليمون، زين اللي تستخدم حتى شلون تهدئ القحة مالته سواء كانت قحة ببلغم أو مو ببلغم. زين بس نبتعد عن إعطائها الطفل عمره 3 سنين أو أقل، خاف يبلعها. زين هاي الشغلة كلش مهمة. إذا أنا هنا عرفت الملاحظة الأولى أنه ما يصير أنطي الطفل عمره 6 سنين أو جوه الكف بريباريشنز زين تحتوي على هاي المواد كلها ذكرتها. السؤال اللي ممكن يتوجه لي هنا أنه الطفل عنده 6 سنين أو أقل، شلون أعالج القحة مالته إذا عنده قحة؟ وعرفنا الطرق اللي نستخدمها. أنطيه سوائل، أسوي له تبخير، أعرف السبب وأعالجه سواء تحسس سواء عدوى، وممكن أوصف له اللوزنجز إذا كانت الحالة مالته كلش قوية. زين نجي هسه بالنقطة الثانية، كاتب لي السيمباثومايميتكس. أريد أعرف بالبداية قبل ما أتطرق للنقطة بصورة كاملة شنو السيمباثومايميتكس. السيمباثومايميتكس زين هن مجموعة من الأدوية اللي يكون شغلها مشابه لعمل شنو الأدرينالين والنور أدرينالين والدوبامين. تشتغل على ريسبترات موجودة بالجسم نسميها الأدرينيرجيك ريسبتر اللي هي الألفا ريسبتر والبيتا والدي ريسبترز. زين هذين السيمباثومايميتكس. من أهم أدوية السيمباثومايميتكس هن السيدوأفيدرين والفينيلفرين. زين أول شيء خلينا نشوف شنو الفينيلفرين. الفينيلفرين هو دراج زين يرتبط سيلكتيفلي على الألفا 1 ريسبتر، سيلكتيفلي على الألفا 1 ريسبتر. وين موجود الألفا 1 ريسبتر؟ بالبريفرال بلاد فيزلز، يؤدي إلى فازو كونتراكشن، وهذا نفسه هو شغل الفينيلفرين، وعفوا نفسه شغل الأدرينالين والنور أدرينالين، نفس شغلهم. فهو يشتغل نفس شغلهن على الألفا 1 ريسبتر، يرتبط يسوي لي فازو كونتراكشن، يعالج لي حالات مثل كونجستشن الاحتقان زين اللي يصير بسبب الفازو دايليشن اللي يصير بهاي المكان. السيدوأفيدرين هذا يشتغل بطريقتين. الطريقة الأولى الدايركت ميكانيزم عنده انه يروح يرتبط بالريسبترات سواء الفا سواء بيتا، هذا نون سيلكتيف، ذاك كان سيلكتيف. هذا نون سيلكتيف السيدوأفيدرين يرتبط بالالفا ريسبتر يرتبط بالبيتا ريسبتر ويسوي لي هواي افكتس هسه راح نسولف نفد شويه. الميكانيزم الثاني هي اندايركت ميكانيزم. شو يسوي لي؟ يسوي لي انكريز بالريليز اوف شنو؟ اوف ادرينالين and نور ادرينالين من النيرف اندنجز، يزيد لي افراز هاي الهرمونات زين اللي تسوي لي هاي الافكتس منين؟ من النيرف اندنجز، من نهايه العصبيه. زين هذا السيدوأفيدرين والفينيلفرين. ايش دا يقول لي عنه؟ يقول لي انه commonly included in cough and cold remedies، يعني هنا ممكن هاي الادويه تكون يعني موجوده ضمن الادويه اللي تعالج لي حالات السعال وحالات شنو نزلات البرد والاعراض المصاحبه لها. زين ليش؟ لان نسوي برونكو دايليشن هي حال الادرينالين تروح ترتبط مثلا بالبيتا 2 ريسبتر الموجوده على البرونكايل سموث مسل، وتسوي لي شنو؟ برونكو دايليشن للشخص اللي عنده ضيق بالتنفس او القحه مالته تكون بسبب ضيق بالمجرى التنفسي. زين فتفتح لك المجرى التنفسي تعالج لي هاي الشغله. او تستخدم تعطيني شنو؟ ديكونجستنت افكت، يعني تاثير مضاد للاحتقان. شلون؟ قلنا تروح على البلاد فيزلز المتواجده بمنطقه الانف اللي صايره بها الاحتقان، تكون هاي الاوعيه الدمويه تكون دايليتد متوسعه، فتروح تسوي لي فازو كونتراكشن تقلص الاوعيه الدمويه وتنهي لي حاله الاحتقان. زين بس لازم اعرف مبدئيا هي تكون شنو؟ useful in patient has blocked nose as well as cough، تكون مفيدة اللي عندهم خشمهم مسدود او اللي عندهم كف، مثل قطرة الاوتروفين اللي بها الزالوميتازولين زين اللي هي سيلكتيف الفا 1 اجونست، تستخدم تفتح لي تفتح لي الانف عن طريق تقليل الاحتقان. زين بس هالادويه لازم نعرف انه هي مدام حال ادرينالين والنور ادرينالين فتكون مرتبطه بخطر ارتفاع الضغط increasing in blood pressure. زين ممكن تسوي لي increase بالهارت ريت. شلون؟ تروح على البيتا 1 ريسبتر وتسوي لي activation يصير increase بالهارت ريت يؤدي لتاكيكارديا stimulate the heart and alter the diabetic control، وتغير لي اذا كنت انا متحكم بالسكر مالتي راح تزيد لي السكر. زين شلون تزيد لي السكر؟ راح تروح على البيتا 2 ريسبترز الموجوده بالليفر وتؤدي الى
تحول الجلايكوجين المخزون الى جلوكوز، وهذا الجلوكوز راح يروح للدم وحيزيد لي نسبة السكر. فلازم اني افتهم انه هذين الادوية not recommended او counter indicated in patients عندهم coronary artery disease, angina, myocardial infarction, hypertension, hyperthyroidism او diabetes mellitus. زين، لازم افتهم هذا الشيء. اذا هسه خلصنا هالمجموعة، عرفنا انه بيها افدرين، بيها سيدوفيدرين وبيها فينيلفرين. هذين الادوية تشتغل حالة حال ادرينالين ونور ادرينالين، تستخدم كنيزل ديكونجستشن اللي ممكن تسوي لي تفتح لي الانف عن طريق انه قلنا تسوي لي برونكو كونتراكشن بالاوعية الدموية المحيطية الموجودة بهاي المنطقة. زين، تخفف لي الاحتقان. هاي الشغلة الثانية، ممكن اذا شخص عنده قحة بسبب ضيق بالتنفس، بسبب انسداد بالمجرى التنفسي، حتسوي لي شنو؟ راح تسوي لي برونكو دايليشن بسبب شغلها على البيتا 2 ريسبتور الموجودة بالبرونكايل سموث ماسل. زين، هالادويه قلنا مدام تشتغل حال الادرينالين والنور ادرينالين فهي مرتبطه بخطر ارتفاع ضغط الدم وزياده سرعه دقات القلب، فما تنطي لاي شخص عنده مرض من امراض الكارديو فاسكولار سيستم، مثل الانجينا، مثل الام اي، مثل الهايبرتنشن، زين، مثل الكوروناري ارتري ديزيز، مثل الهايبرثايرويدزم. وبنفس الوقت ما تنطي لاي بيشنت عنده دايابيتس ميليتس اللي ممكن تروح على البيتا 2 ريسبتور الموجوده بالليفر قلنا وتؤدي الى تحول الجلايكوجين الى جلوكوز. تمام. هاي بالنسبه لهاي المجموعه هنا هاي الجايه كلش مهمه وكلش حلوه. زين، راح نعرف ادويتها وتفاصيلها، ونعرف اذا جانا بيشنت للصيدليه انا شو وقت استخدم هاي المجموعه. الكف سبريسنس اللي هي الانتي-توسيفز بيها 3 دراجز. زين، الكوداين والفلكودين والديكستروميثورفان، هذين ال 3 دراجز استخدمها للمن للدراي كف، للقحة الناشفة. زين، شلون تشتغل هاي الادوية؟ تروح على الكف سنترز او الكف ريسبتورز الموجودة بالدماغ تحديدا بالبرين ستيم. زين، وتقلل الاكتيفيتي مال هاي الريسبتورز او تسوي لها بلوكينج، فبالتالي راح تقلل السعال الجاف. زين، تمام. يقول هنا all 3 drugs may be effective، كل هاي الادوية تكون فعالة. زين، الديكستروميثورفان والفلكودين عندها lower risk of constipation، وهسه نعرف ليش تسوي constipation and dependence developing. هاي الادوية اللي هي الديكستروميثورفان والفلكودين ما عدا الكوداين اقل احتمالية انه تخلي البيشنت يتعود عليها، واقل احتمالية انه تسوي له امساك constipation. وقلنا هسه فد شوي نعرف ليش ممكن تسوي constipation. In addition, both fulcodine and codeine can cause drowsiness. هذين الدوايين الكوداين والفولكودين يسوي لك شعور بالنعاس، خمول. زين، بس الديكستروميثورفان هذا non sedating in most people، ما يسوي غير منوم وغير ما يسوي لك شعور بالنعاس وما يسوي خمول أغلبية الناس اللي تاخذه. هسه النقطة رقم 1 بدنا نحكي شنو الانتي-توسيف 3 drugs، بيها الديكستروميثورفان، بيها الفولكودين والكوداين. هذين الثلاث ادويه زين تستخدم للقحه الناشفه. شلون تعالج للقحه الناشفه؟ تروح على الكاف سنترز الموجوده بالبرين ستيم وتسوي لها دي اكتيفيشن او تسوي لها بلوكينج بحيث راح يقل القحه. زين، هاي الادويه الديكستروميثورفان يكون امن لا يسوي سيديشن واقل احتمال انه يسوي لك كونستيبيشن. زين، اما الفولكودين والكوداين زين هذني ادويه ممكن تسوي لك كونستيبيشن بصوره عاليه، ممكن تسوي لك دراونس. زين، ال FDA recommended that the use of codeine containing cough medicines should be counterindicated in children younger than 18 years. يعني اي شخص عمره اقل من 18 سنه انت ما يصير تستخدم له اي كاف بريبريشن يحتوي على الكوداين، ما يصير. منظمه الدواء والغذاء العالميه منعت استخدام الكوداين لاي شخص عمره 18 سنه وجوه. زين، نجي هسه على السايد افكت. زين، even at over the counter dose الكوداين هذا يسوي لك constipation. يعني حتى بالجرعات العلاجية البسيطة زين من الكوداين المصرح للصيدلان انه يستخدمه، هذا الكوداين يسوي لك constipation. شلون يسوي لك constipation؟ يروح على ريسبترات موجودة بالانتستاين اسمها الميو ريسبتر. هاي الريسبترات الموجودة بالانتستاين ايش راح يسوي لها؟ راح يسوي لها بلوكينج بحيث راح يقلل البارستالسز. اذا اولا سوى constipation عن طريق تقليل حركة الامعاء.
الشغلة الثانية سوالي increasing بالفلويد absorption، زيد لي امتصاص السوائل، بحيث الكتلة مال الفيسز او الستول راح تكون ريجد، فيكون من الصعب اخراجها. فهاي الطريقتين ممكن تؤدي لك الى شنو؟ الى constipation. فالكوداين حتى بالجرعات القليلة العلاجية هو يسوي لك شنو؟ يسوي لك constipation، يسوي لك امساك. وعرفنا شلون تروح على ميو ريسبتر الموجودة بالانتستين تقلل حركة الامعاء. والشغلة الثانية انه تزيد لي امتصاص السوائل بحيث الكتلة مال الستول حتكون رجد، فما راح تخرج بسهولة. زين، at higher doses الكوداين راح يسوي لي respiratory depression، راح يقلل لي من وظائف الجهاز التنفسي او من جودة وظائف الجهاز التنفسي. شلون؟ مثل ما يروح على الكف سنترز الموجودة بالبرين ستيم، راح يروح على الريسبيراتوري سنترز ويسوي له همات دي اكتيفيشن بالهاير دوزز، ويؤدي الى شنو؟ صعوبة بالتنفس. فبالتالي هاي الأدوية لازم أني أتجنبها avoided in patient with impaired respiratory function، الشخص عنده خلل بالجهاز التنفسي. مثل ايش؟ مثل الأزمة، مثل الأزمة patient. فهسه بالنقطة الثالثة عرفنا إنه side effect of codeine إنه راح يسوي لي constipation حتى بالجرعات العلاجية، وعرفنا ليش، وإنه راح يسوي لي respiratory depression اللي حيروح على respiratory centers الموجودة بالبرين ستيم بالجرعات العالية، وراح يسوي له شنو؟ دي اكتيفيشن، فيقلل من جودة التنفس. فبالتالي يكون شنو؟ يكون counter indicated in patients اللي عندهم respiratory problems، امثال اللي عندهم شنو؟ اللي عندهم ازمة. زين، الكوداين هذا يسوي لك ابيوز، فلازم الفارماسيست يعرف المن يوصفه وشلون يوصفه. فمثلا انت قاعد بالصيدليه كلش طبيعي، ويجيك واحد مكبسل ومبين من شكله مكبسل ويقول لك اريد كودين، كوداين او بالمكودين، له هواي اسماء. زين، فانت هنا المفروض الصيدلاني النبيه والكفو يبتعد عن صرفه، حتى اذا تجيب له موارد، وانما المفروض يبتعد عن صرفه. زين، لان هاي مسؤوليه، هذا الدواء يسوي لك ابيوز. فالبيشنتس المفروض تنطيه لازم ينطيك اعراض كامله وتتاكد من صحه هاي الاعراض او راجيته او اي شيء، بحيث تنطيه للبيشنت الصح. ولازم تاكد عليه انه ما يستخدمه هواي لان يؤدي الى شنو؟ الى ابيوز. زين، بصورة عامة ديكستروميثورفان is considered non-sedating and fewer side effect thought to have low potential for abuse. إذا الديكستروميثورفان هو أكثر واحد آمن بذن ذكرناهن كلهن. زين، يكون ما يسوي لك sedation، ما يسوي لك خمول، ما يسوي لك نعاس، ما يتعود عليه البيشنت. زين، هذا نحكي بالأغلبية. sedating antihistamines اللي هن ال older generation of antihistamine ممكن استخدمها ككف سبريسنس كعلاج للقحة الناشفة. زين، ممكن تكون جزء من compound in cough preparation، ممكن يجيك دواء زين بأكثر من مادة، من ضمن هاي المواد sedating antihistamine. زين، sell to the public، تبيعها للعالم. شو تسوي لك؟ تسوي لك دراونس، كل السيديتنج انتيستامين تسوي لك دراونس، فتستخدم في تخفيف الاعراض زين مال القحة الناشفة، وتؤدي عنها من الشعور بالنعاس، النوم، الخمول، هاي كلها تأثيراتها نعرفها. زين، هسه خلصنا الانتيتوسيفز. شلون اصرف الانتيتوسيف؟ هسه مبدئيا يجيك بيشنت، زين اول شيء لازم تسأل البيشنت انه ايش قد عمر البيشنت اللي عنده قحة. زين، كان لازم تتأكد أول شيء عمره أقل من 12 سنة، تبدأ تعرف هسه تسأله أسئلة أخرى، تسأل عن أعراض أخرى، سخونة، مثلا صعوبة بالبلع، زين صعوبة بالتنفس، إلى آخره من الأسئلة. زين، تبين إنه ما عنده أي عرض من هاي الأعراض، تسأل يابا القحة هاي الناشفة تكون أكثر شيء بالليل؟ يقول لك إيه، غالبا إذا قال لك إيه فالقحة صايرة بسبب تحسس. فأنت هنا إذا قحته كلش قوية تصرف له الديكستروميثورفان. زين، تصرف له الديكستروميثورفان وتروح تنطيه ديسلوراتيدين كأنتي هيستامين نيو جنريشن، تنطيه إياه شنو؟ قبل النوم حبة. يبقى على الانتي هيستامين والديسلوراتيدين فترة أقل من أسبوع، وتوصي إنه الدواء اللي ناطيه اللي هو الديكستروميثورفان كعلاج للقحة، من تخلص القحة وتختفي القحة بعد ينقطع عن استخدامه، وتوصي زين إنه يقعد بجو مناسب، وانه يشرب سوائل هواي. هاي ببساطة شديدة شلون اصرف الانتيتوسيف دراجز. بس انت اول شيء عرفت انه هي اول شيء قحته ناشفة، ثانيا ما عنده اعراض اخرى غير هاي القحة الناشفة، ثالثا تزداد بالليل، فانت من هنا تركز انه قحته تحسس. زين، اما اذا استمرت فوق الاسبوع فلازم يراجع الطبيب. زين،
تنطي ديكستروميثورفان وتنطي ديسلوراتيدين حتى تقلل اعراض التحسس اللي عنده وتكبح القحة اذا قحته قوية. زين. expectorants and mucolytics. الاكسبكتورنتس تختلف عن الميوكولايتكس بشغلات كلش بسيطة. الاكسبكتورنت هي مواد زين ترطب المجرى التنفسي، شغله رقم واحد. والشغله الثانيه شو تسوي الميوكس ثنر، يعني تسويه اخف. فمن يكون اخف يكون اخراجه اسهل. هاي الشغله. الميوكولايتك راح يدمر الدي ان اي مال الميوكس، فبالتالي يكون كلش من السهل اخراجه. فكل دواء يشتغل بطريقته الخاصه. يا هو احسن صرفه كاوفر ذا كاونتر الاكسبكتورنتس احسن من الميوكولايتكس. زين. الاستخدام هذين الاثنين تستخدم للويت كاف اللي هي القاحة اللي بيها بلغم. زين. example for expectorant is glyceryl glycolate اللي هو شنو؟ الجوافنسين، المسمى بالجوافنسين. الجوافنسين هو اسم كلش شائع كاكسبكتورنت. قلنا شي يسوي؟ قلنا يرطب المجرى التنفسي، شغله رقم واحد. شغله رقم اثنين يسوي الميوكس مور ثينر. زين، يعني يخليه اخف يعني ينطرح بسرعه. الميوكولايتك كمثال عليه هو البروموهكسين الموجود بالسيلفودين ما سامع مره. زين، او الميوكوسولف او غيرها من هواي ادويه عندي. البروموهكسين هذا راح يستخدم شلون يشتغل؟ انه يدمر الدي ان اي الموجود بالميوكس فيسهل عمليه اخراجه. زين، نيجي هسه لللوزنجز. اللوزنجز هي مثل حبوب الماس كستريبسولز او البيكتل او غيرها. زين، اكو نوع من عندها يكون نون ميديكيتد لوزنجز، يعني مو ادويه وانما اعشاب، زين، او مواد طبيعيه. ريديوس الكاف، ديكريزنج الثروت اريتيشن، يعني تقلل التحسس، زين، مال الموجود بالحنجره. زين، تحتوي على انجريدينتس مثل هاني، مثل ليمون، مثل جليسرول، يعني مواد شلون مثل من نقول هاي المواد تسوي لي تهدئ الانفلاميشن، تهدئ الاريتيشن، التحسس اللي عندك. زين، تسوي كوت. شلون تهدئه؟ انه تسوي كوت للفرنجل ميوكوزا. زين، اللي هي الطبقة المخاطية اللي تبطن لي شنو؟ تبطن لي البلعوم. زين، شو تسوي هاي الادوية؟ هاي راح ترطبه. فمن ترطبه زين عندها سوذنج افكت، يعني تأثير ملطف مهدئ. زين، تهدئ الانفلاميشن وتقلل من الاريتيشن. زين، استخدمها treat both productive and productive cough، سواء القحة الناشفة والبيها بلغم. زين، consider to be safe in children، إذا آمنة للأطفال. وللبريجننت هو منها ما تكون آمنة، بس لازم أنا ما أنطيها الطفل عمره أقل من 3 سنين نخاف يبلعها. زين، إذا كانت recommended فتنطيها أنت ممكن تنطيها 3 إلى 4 مرات باليوم. وهاي هي صور إلها. هاي الإكس كاف بيدكستروميثورفان، ميوكوسالف ببروموهكسين. زين، وهذا اكسبكتورنت، وهذا يعني هاي الستريبسلز هي تعتبر لوزنجز. زين، آخر ما تبقى من الجهاز التنفسي هي الأورالي administrated renal nasal decongestant، لأنها مضادات الاحتقان الأنفي اللي تنوخذ عن طريق الفم. زين، مثل ليش أنا بيها 3 أدوية، سيدوافيدرين، فينولفرين، وافيدرين، كلها تشتغل على الألفا، كلها عندها selectivity على الألفا ريسبتر، ألفا 1 تحديدا، الموجودة بال peripheral blood vessels. زين، تسوي لي فازو كونتريكشن. هو الاحتقان ليش صاير بسبب فازو دايليشن. زين، بهالمنطقة. يعني استحنا لو الأنف نعرف كل زين انه بطانة الأنف او التجويف الأنفي تحتوي على كمية كلش كبيرة من الأوعية الدموية. زين، هاي الأوعية الدموية تحتقن وقت من تتوسع الأوعية الدموية. هاي المنطقة هاي تحتقن من تتوسع الأوعية الدموية. فمن تاخذ سيدوافيدرين او فينولفرين او افيدرين عنده سيلكتيفيتي على الألفا 1 ريسبتر الموجودة هناك، فتؤدي إلى شنو؟ فتؤدي إلى فازو كونتريكشن، تتقلص هاي الأوعية الدموية فتعالج هاي الحالة بسهولة. sympathomimetic usually combined with antihistamine، ممكن تجي له antihistamine combination medications، وهاي هنا الأمثلة عليها. وهنا خلصنا الريسبيراتوري سيستم، وشكرا.